فيديو النهاردة هنشرح ازاي نعمل بايبنج بكل سهولة على برنامج كلو 3D. مبدئيا عشان نعمل بايبنج هو لازم يتعمل على أماكن بيكون يا إما فيها قصات يا إما بتكون خطوط internal أو خطوط داخلية. هاجي هنا هبتدي إن أنا أعمل خط داخلي بأداة الانترنال بوليجون. كليك شمال، هنا في بداية الخط بضغط كليك وفي نهاية الخط بضغط دبل كليك، فكده بيبقى اترسم الخط الانترنال. هبتدي الوقت اللي أنا هستخدم أداة البايبنج. كليك شمال عليها. البايبنج احنا بنقدر نشتغل بيها على ال 2D او على ال 3D. مبدئيا انا هبدأ بيها على ال 3D. كليك شمال وهطلع لفوق كده. لو خدنا بالنا هي بتشتغل على الشاشتين، فانا باجي هنا اضغط كليك شمال على الجزء ده وابتدي ان انا اكمل الجزء بتاعي. طبعا لو هنا هتلاقوه هو شغال على ال 2D زي ما قلت وال 3D. هبتدي ان انا الجزء ده بما انه نازل تحت كابشو فانا مش هقدر اوصله على ال 3D. هبتدي ان انا هاجي على ال 2D واضغط هنا دبل كليك. في الحالة دي البيت عمل، بس هنا معمول بنفس الخامة اللي انا مستخدمها. لو عايزين نغير لونه وسمكه بضغط على اداة الايديت بايبنج، بعد كده بضغط على البايبنج كليك شمال واروح عند قائمة البروبرتي اديتور. هتلاقوا هنا في كلمة فابريك، بنبتدي اللي احنا نحط اللون اللي احنا عايزينه. يعني انا بقدر اخد الخامة اللي انا عاملها الاساسية كوبي، ومن البروبرتي اديتور نقدر نغير الكالر بتاعها باللون اللي احنا محتاجينه. بعد كده بقول له اوكي. ففي الحالة دي الايديت بايبنج وضغطت على البايبنج اللي احنا عملناه، هاجي عند الفابريك هنا واقدر اغير لونه بكل سهولة. اللون والعرض بتاعه هنا ممكن اقول له 0.1 او 2. بعد كده اقول له انتر. بعد كده هقول له سبيس عشان خاطر يبتدي يفعل. كده شكل البي نقدر نرفعه او نعرضه حسب شكل الديزاين اللي احنا عاملينه. ممكن اجي الوقت اقول له 0.1، فكده بيبقى رفع اكتر. بالشكل ده فبنقدر نستخدمه بالشكل اللي احنا قلنا عليه. طبعا لو عايز اعمل الكم التاني بمشي بنفس الخطوات. وبكده نكون خلصنا درس النهارده.